غادي نشوفوا هاد ليكزومبل ديال لا ريستيتيوشن دو كونيسونس في لا جينيتيك. غادي نخدموا 3 كيسيون في مره. لا كيسيون الاولى نعطيو لي ديفينيسيون ديال لو جين لو فينوتيب. الثانيه نعطيو دو رول د لا ميوز. كنعرفوا كو لا ريبرودكسيون سيكسوي فيها لا ميوز وفيها لا فيكونداسيون وعندها دو رول غادي نشوفوهم دابا ان شاء الله. الثالثه سيتي لونسي دو لا بروميير لوا دو مانديل اي سون اكسبسيون. لي لونسي ديال لي لوا د مانديل بثلاثه خصهم يتحفظوا ضروري et les exceptions ديالهم. دونك غادي نشوفوا هاد لي 3 كيسيون. بالنسبه للجين سي l'unité d'hérédité contrôlant un caractère particulier. يعني كنلقاو شاك جين كيعطيك كيكونترولي ان كاركتير خاص به. il correspond à un segment d'ADN. يعني le gène اصلا شنو هو un segment d'ADN situé à un endroit bien précis اللي كنسميوه le locus ou l'endroit l'emplacement ديال هاد le gène sur un chromosome. كنعرفوا ان le gène عنده un locus un emplacement précis ما كيتعاودش تكون في un chromosome précis qui contrôle un caractère particulier. غادي نلقى لو جين ان جين خاص بلا كولور ديال لي زيو واحد اخر خاص بلا لونغور دي زيل اكسيتيرا. لو فينوتيب هو لونسومبل دي كاركتير ابارون دان انديفيدو. يعني كاع لي كاركتير اللي تيبانوا عند شي انديفيدو كنسميوه لو فينوتيب. لا دوزيام كيسيون كانت عندنا لي رول دو لا ميوز. كنعرفوا انهم دو رول. وكذلك بالنسبه لا فيكونداسيون وحتى سولوني على لا ريبرودكسيون سيكسوي عندنا دو رول fondamentaux. اولا la stabilité du génome والثاني la diversité d'individus de même espèce. بالنسبه لا stabilité du génome يعني كنقصدوا بها ان كيبقى عندنا لو ميم كاريوتيب من جينيراسيون جينيراسيون. باغ اكزومبل عند الانسان عنده 2 زين ايغال 46 كروموزوم. كاع لي جينيراسيون كنلقاو عندهم 2 زين ايغال 46 كروموزوم ابار الا كانت شي انومالي كروموزوميك. دونك هاد لا stabilité du génome بلا ميوز باش كدار en passant d'une cellule mère à 2 chromosomes à 4 gamètes à n chromosomes. كنعرفوا ان لو رول دو لا ميوز هو لا برودكسيون دي gamètes وهاد لي gamètes تتكون فيهم لو كاريوتيب ديالهم لونغ دو كروموزوم تيكون نص ديال لا سيلول مير. باغ اكزومبل عند لتر هومان عندنا 2 égale 46 في لي سيلول كاملين les cellules somatiques et les cellules mères des gamètes عندهم 2n égale 46 mais les gamètes عندنا فيهم n égale 23. Pour la diversité d'individus de même espèce يعني باش كنلقاو لي زانديفيدو دو ميم اسبيس متنوعين بجوج الحوايج دو فينومين في لا ميوز. الاولى لو براساج انتركروموزوميك كي سو باس او كور دو لا فاز 1 et le brassage intrachromosomique qui se passe au cours de la prophase 1. La troisième question est l'énoncé de la loi de Mandel. هاد لا لوا د مانديل لا بروميير لوا د مانديل كنسميوها لا لوا d'uniformité des hybrides. l'uniformité هي ديك l'homogénéité ولي زيبريد كنهضروا عليهم هذوك لا جينيراسيون اف 1 كنسميوهم دي زيبريد حيت تيكونوا مخلطين كياخذوا واحد دو زاليل ديفيرون من عند لي دو بارون يعني تيكونوا مخلطين ما تيكونوش بور. دونك شوفوا هاد لينونسي tous les individus de la première génération F1 entre parenthèses sont des hybrides sont semblables les uns aux autres. يعني ملي تنقول هاد لا جينيراسيون F1 homogène ou bien تنقول uniforme كنقصد انهم كلهم كيتشابهوا كاملين. دونك تنقولوا phénotypiquement identiques يعني عندهم le même phénotype est semblable à l'un des parents ayant le caractère dominant. يعني كيكونوا تيشبهوا لواحد من لي بارون ديالهم اللي عنده لو كاركتير دومينون. مي هاد لا بروميير لوا دو مانديل عندها اون اكسبسيون اللي هي لو كا دو جين لي او سكس. فاش تيكون عندي لو جين لي او سكس كيقدر يكونوا عندي لي دو بارون من لينيي بور ولكن يعطوني جينيراسيون اللي هي هيتيروجين. Si عندنا في هذه question à choix multiples نبداو بالاولى. au cours de la phase G1 de l'interphase précédant la méiose كنعرفوا ان لا ميوز كيسبقها ديما اون انترفاز والانترفاز عندنا فيها 4 فاز اللي هو G1 S et G2. chaque chromosome est formé
2 نقلبوا على كي غيكون لو كروموزوم في لا فاز جي 1. دونك قبل ما نقرا انا هاد لي بروبوزيسيون كنعرفوا كو جي 1 دونك كتكون بريسيد لا فاز اس اللي فيها لا دوبليكاسيون دا دي ان. دونك لو كروموزوم غيكون فورسيمون فيه ان سول كروماتيد. اذا كان عندي كروماتيد واحد غادي نشوف هنا دونك عندي سوا بوتي ا سوا بوتي بي. في غيكون لا ديفيرونس واش غتكون هاد لا كروماتيد سبيراليزي او بيان نون سبيراليزي. تنقول سبيراليزي يعني كتكون كوندونسي ملوي تيكون ملولب مزيان. كنعرفوا في الانترفاس لي كروموزوم ما تيكونوش سبيراليزي كيعطيونا بالعكس تيكونوا الفورم اون كروماتين يعني ما تيكونوش نهائيا باينين دي كروموزوم حتى كيدخلوا لا ديفيزيون عاد لي كروموزوم سانديفيدواليز يعني كيبداو تيبانو. دونك لو شوا اللي غيكون عندي هنايا جوست هو بوتي بي يعني عندي اون كروماتيد نون سبيراليزي. La deuxième, dans le cas d'un test cross, تنقول test cross يعني تنديرو un croisement entre un individu اللي تيكون عنده un phénotype dominant و تيكون لو جينوتيب ديالو حنا ما كنكونوش عارفينو. دونك حنا on cherche à connaître le génotype ديالو. دونك تنديرو لو كروازمون واش افيك ان انديفيدو هوموزيغوت او بيان هيتيروزيغوت. دونك حنا الا كان لو رول لوبجيكتيف ديالنا من لو تيست كروس نعرفو لو جينوتيب ديال الانديفيدو اللي عنده ان فينوتيب دومينون خصنا نكروازيو فورسيمون مع ان انديفيدو اللي غيكون هوموزيغوت. علاش خصو يكون هوموزيغوت؟ باش نشوفو نخدمو بلا بروميير لوا دو مانديل. دونك الا كان غيعطيني اون جينيراسيون هوموجين غنعرف حتى هذاك اللي كنقلب عليه انا حتى هو راه سيتي هوموزيغوت. ولا عطاني جينيراسيون هيتيروجين غنعرف كان عندي هيبريد يعني كان هيتيروزيغوت. دونك غيكون عندي ان انديفيدو هوموزيغوت ولكن واش غيكون دومينون او بيان ريسيسيف غنختارو فورسيمون ريسيسيف. اش كنختارو ريسيسيف؟ لو ريسيسيف ديما تيكون هوموزيغوت وما غاديش يبان في لا جينيراسيون الجايه. يعني لا بروميير جينيراسيون غتاخذ لو فينوتيب ديال داك لو دومينون اللي كنقلبوا عليه وإلا كانت غيكون هوموجين غنعرفوا بانه كانت هو هوموزيغوت. غنمشيو لا troisième. Si une cellule mère des gamètes contient une quantité de Q d'ADN, la cellule mère des gamètes, on va proposer que عندها 2 Q d'ADN. Au cours de la phase 1 de la méiose, la quantité d'ADN passe. Donc, قبل la division, la quantité كان 2Q. ملي غندخل في la division الأولى اللي هي la division réductionnelle هي اللي عندي فيها la phase 1. Donc, on va passer de 2Q. يعني غنمشي حسبيت ب 2Q كانت عندي 2Q. Donc, غنمشي من 2Q. ولكن واش 2Q à 4Q ou bien 2Q à Q. Puisque عندي une division, donc la quantité d'ADN هي غادي تقسم على النص غتولي عندي la moitié. Donc la proposition exacte هي de 2Q à Q. Et pour la quatrième, dans le cas de 2 gènes liés et à l'issue d'un bac cross, on obtient une génération composée de donc عندي 2 gènes liés ودرت ان باك كروس بور لي جين لي سواء كان تيست كروس او بيان كان عندي كروازمون ديال اف ان اونتر بحال لا ميم شوز تلقاو دي فينوتيب بارونتو اي دي فينوتيب ريكومبيني. الا كان عندي لو براساج انترا كروموزوميك يعني لو وقع لي لو كروسين اوفر عندنا فينوتيب بارونتو اي ريكومبيني. مي لي بروبورسيون حنا كنعرفوا لي بروبورسيون ديال لي فينوتيب بارونتو تيكونوا كبر من لي ريكومبيني بهم باش كنعرفوا كو لي دو جين سون ليي. دونك لا بروبوزيسيون لا تكون عندي اكزاكت هي petit c عندنا phénotype recombiné en proportion inférieure à celle des phénotypes parentaux. Pour la cinquième, le brassage interchromosomique lors de la méiose résulte de la répartition indépendante et aléatoire. Donc, le brassage interchromosomique, c'est la phase 1 ou la division réductionnelle de la méiose. Donc, وكتبقى فيه répartition indépendante et aléatoire يعني كتفرقوا بطريقة اللي هي مستقلة وعشوائية. شكون هما؟ واش لي كروموزوم homologues ou bien les chromatides؟
حيت كنشوف لي شوا اللي عندي الاولين كاين فيهم دي كروموزوم اومولوج والثانيين فيهم دي كروماتيد. دونك هنا كنعرفوا كو لي كروماتيد ما كيتفارقوش ليا في لا فاز 1، كيتفارقوا حتى لا فاز 2 وحتى في لا ميتوز. اما لا فاز 1 لا كيتفارقوا لي كروموزوم اومولوج. دونك لي كروموزوم اومولوج كيتفارقوا لي في لا فاز 1. دونك بيتيتا هي لا بروبوزيسيون اللي غتكون عندي اكزاكت. La distance séparant deux gènes liés. كنعرفوا لي دو جين اللي كانوا liés la distance ديالهم كتكون dépend de حوايج اخرى. شنو هي dépend de quoi؟ dépend normalement des gamètes recombinés. ملي حنا كنبغيو نحسبوا لا ديستانس كنخدموا بلي بورسونتاج ديال لي ريكومبيني. علاش؟ حيت هاد لا ديستانس ديبون دي غاميت ريكومبيني، وهاد لي غاميت ريكومبيني اصلا نقدر نقول هما لي ديبون دو لا ديستانس. حيت كل ما كانت لا ديستانس اونتر لي دو جين كانت كبيره كل ما زادت لا بوسيبيليتي باش يكون عندي ان كروسين اوفر وكيتزاد لو بورسونتاج دي ريكومبيني. دونك هاد لا ديستانس est relative au pourcentage des gamètes recombinés. Et pour la troisième partie, on a un tableau. On va relier entre eux. On dit 4 phases de la méiose و عندي واحد الديسكريبسيون ديالهم. دونك غادي نقرا كل وحده ونقلب على شنو هي لا فاز اللي كتناسبها. عندنا دي بير دو كروموزوم homologues individualisés sous forme de tétrade. دونك لي كروموزوم homologues غير individualisés يعني صافي تعزلوا ما بقاوش اون كروماتين sous forme de tétrade. تنقول tétrade يعني شاك دو كروموزوم homologue كيتلاقاو وكيقربوا حدا بعضياتهم بزاف كما غادي نشوفوا في لو شيما الجاي. دونك هذا سي ان كريتير سبيسيفيك على بروفاز 1. دونك هاد 1 نقدروا نربطوها مع بيتي بي. Les centromères des chromosomes homologues sont situés de part et d'autre de la plaque équatoriale. La plaque équatoriale إلا كانوا les centromères كاينين فيها تيكون عندي سوا la métaphase ديال la métose ou bien عندي la métaphase 2. اما ملي كنلقى لي سنترومير دو بار اي دوطر دو بلاك ايكواتوريال عندي داك ليكواتور من جهتين ديالو عندي لي سنترومير تيكونوا لي كروموزوم اومولوج مقابلين. دونك هذه حتى هي سبيسيفيك على ميتافاز 1. دونك اون فا ريليي 2 افيك بوتيت ا. غتبقى عندي بوتي سي بوتي دي. عندي دي كروموزوم نو اومولوج ا دو كروماتيد لاحظتوا فيهم جوج بهم نو اومولوج في 3 و 4. علاش؟ حيت دابا لي دو فاز الاخرين غنكون دخلت لا ديفيزيون ايكواسيونيل وفي لا ديفيزيون ايكواسيونيل تيكونوا ديجا لي كروموزوم اومولوج تفارقوا لينا ما بقاوش يعني ديجا تفارقوا في لا فاز 1. اون فوا دخلنا لا ديفيزيون ايكواسيونيل صافي ديجا مفارقين. دونك عندي نو اومولوج باش يكون عندي واش ا2 كروماتيد او بيان ا اون سول كروماتيد. ملي غيكونوا عندي اون سول كروماتيد غيكونوا ديجا لي دو كروماتيد تفارقوا وغيكونوا تفارقوا لي في لا فاز 2. دونك هذه ديال لا كاتريام اللي غادي نسبها هي لا تيلوفاز 2 يعني غيكون ديجا تفارقوا لي لي كروماتيد بجوج بهم ديال شاك كروموزوم. اي دونك الاخرى اللي عندي فيها كروموزوم نو هومولوج وباقي عندهم دو كروماتيد هذه اللي غادي نسبها هو لا ميتافاز 2. لا dernière partie عندي فيها واحد 4 فيغور خصني نعرف شاك فيغور اش من فاز عندي مع لا جوستيفيكاسيون. هذه اول حاجه. ثم غادي نعطي شنو هو لو فينومين اللي عندي في هاد لي فيغور كاملين شنو هو وناخذ لا فيغور اللي هي بوتي بي وندير ليها لا دوزيام بوسيبيليتي حيت كنشوفوا لا فيغور بي عندنا فيها لا فاز 1 لا فاز 1 كيوقع فيها لو براساج انتر كروموزوميك واللي كيعطيني بليزيور بوسيبيليتي. في هذا لو كا عندي دو بوسيبيليتي. نعطيو لو نون ديال هذا الفينومين اللي عطيت عليه دابا اللي هو لو براساج انتر كروموزوميك ونقولوا شنو هو ليفي ديالو sur la transmission de l'information génétique. بالنسبه لا فيغور ا كنشوف لا فيغور ا عندي فيها شاك دو كروموزوم اومولوج ملاقين ليا هادو هما اللي كنسميوهم لي تيتراد يعني عندي فورماسيون دي تيتراد. دونك هذه هي لا بروفاز 1.
Pour petit b قلنا قبيله عندي la migration des chromosomes homologues mais sans clivage du centromère. Les centromères ما تفرقوش يعني كيبقى le chromosome intact. la phase الوحيده اللي تكون عندي فيها لي كروموزوم اومولوج كيتفارقوا وكيمشيو ليا لي كروموزوم تكونوا باقيين يعني افيك دو كروماتيد كيمشيو لي بول دو لا سيلول هي لا فاز 1. دونك لا جوستيفيكاسيون هي ميغراسيون بولير يعني كيمشيو فيغ لي بول دي كروموزوم سون كليفاج دي سنترومير يعني لو سنترومير ما كيتفرقش. بوتي سي يعني في انافاز حيت كنشوف عندي ميغراسيون ديال لي كروموزوم فيغ لي دو بول دو لا سيلول. مي هاد المره شنو عندي لا ميغراسيون avec clivage du centromère يعني ديجا تفرق داك لو سنترومير وتفارقوا ليا لي دو كروماتيد. يعني هاد لو كليفاج دي سنترومير كيوقع لينا في لانافاز ديال لا ميتوز يعني كيتفرقوا لي دو كروماتيد دو شاك كروموزوم وفي لانافاز 2. الفرق بين هاد لي دو انافاز ديال لا ميتوز و لانافاز 2 هو ان في لانافاز 2 كنلقاو عندنا لو كاريوتيب لا فورمول كروموزوميك كتكون عندي ان كروموزوم يعني ما كنلقاش كل كروموزوم افيك سون هومولوج بحال الشكل ديال لانافاز دو لا ميتوز. pour la figure D هنا كنشوف عندي دي كروموزوم qui font une new plaque équatoriale. Les centromères عندنا في l'équateur ولكن الفرق بين هاد لا ميتافاز ولا ميتافاز ديال لا ميتوز هي في لا ميتوز كتكون عندي 2 كروموزوم هنا عندي غير ان كروموزوم دونك عندي لا ميتافاز 2 de la division équationnelle. La question الثانيه كان خصنا نرسمو la deuxième possibilité ديال l'anaphase 1. هنا كان عطانا هاد لي دو كروموزوم واحد الابيض واحد كحل يعني لي زومولوج بجوج الوان مختلفين. هنا نقدر ندير الكحلين بجوج الفوق والبيضين بجوج بهم لتحت. هادي هي لا دوزيام بوسيبيليتي اللي عندي حيت داك لو نوار يقدر يمشي مع لو نوار لو بلون مع لو بلون ماشي بحال هاد لو كال عطاوني. هادي هي لا دوزيام بوسيبيليتي. لو فينومين اللي عندي في هاد الشيما كامله في هاد لا فيغور هو لا ميوز اللي عندنا ولكن لو فينومين اللي عطاني لي دو بوسيبيليتي ديال l'anaphase 1 هي le brassage interchromosomique اللي كنسميو la ségrégation indépendante des chromosomes bien des allèles. Le rôle ديالها c'est la diversification de l'information génétique des cellules filles issues de la méiose. يعني كنلقى une diversité de gamètes كتعطينا دي gamètes متنوعين وكيف قلنا قبيله ان هاد لو براساج هو اللي assure la diversité d'individus de même espèce اللي هو من بين le rôle de la méiose.